السلام عليكم، اهلا بكم في قناه فن الكروشيه. النهارده ان شاء الله هنكمل مع بعض تطريز العيون للعروسه. زي ما انتم شايفين انا كده طبعا كنت عامله اتنين عروستين، فطرزت العين على العروسه دي عشان خاطر اوريها لكم. هنعمل تطريز العيون والانف والفم زي ما انتم شايفين كده. وطبعا انا برضو ركبت لها الشعر كده، وهنشوف مع بعض بقى هنعمل كل الحاجات دي ازاي. يلا نشوف مع بعض بقى تركيب العيون بتاعه العروسه. انا معايا طبعا العروسه التانية دي اهو، دي كده انا عاملاها برضو، فهركب لها برضو العيون. طبعا الخيوط اللي هستخدمها معايا في تركيب العيون هستخدم اللون ده. اي خيوط بقى عندك انت حابه تستعمليها، ده اي نوع خيط يعني، مش شرط خيط معين. وهستعمل الابيض والاسمر زي ما انتم شايفين كده بس. وديت الابر بقى العاديه، الابره اللي هي بتاعت الخياطه العاديه، هي ديت اللي انا هعمل بيها اهو. معايا ابرتين كده هستعملهم برضو. هنشوف بقى هنبدا ازاي مع بعض. اول حاجه اول حاجه هقول لكم عليها، وهي ان انت ازاي تعرفي مكان العيون اللي انت هتعمليها، ازاي تحددي مكان العيون بتاعه العروسه عشان خاطر تبقى مظبوطه معاكي زي ما انتم شايفينها كده اهو. شايفين مظبوطه ازاي؟ فانا طبعا العروسه ديت اكبر من دي شويه، انا عملت لكم ايه اللي هي الحجم الصغير ده. هنيجي هنحدد ازاي مكان العين. طبعا اخر دور عملناه اللي هو فيه التزايد بيبقى هنا كده، ده كده بيبقى اخر دور. اخر دور طبعا عندي كان الدور ده كده، ده اللي كان فيه دور التزايد زي ما انتم شايفين هنا كده اهو. الدور ده هبدا ان انا طبعا عملت ادوار. ده كده الدور التزايد. انا عملت الادوار اللي هي اللي احنا اللي ارتفعناها من غير اي تزايد، عملنا 12 دور من غير اي تزايد ولا عملنا 12 دور ثبات. يعني هنا كده كنا بنعمل تزايد لحد هنا، وقفنا لحد هنا، عملنا 12 دور ثبات. ادوار الثبات دي هي اللي هنحدد فيها العينين بتاعه العروسه. وبعد كده بعد ما عملنا الثبات رجعنا عملنا التناقص. من اول بدايه التناقص ده بقى هيبقى ايه، مش هنشتغل فيه حاجه، هنبدا نعمل فيه الشعر. فاحنا هنا كده الدور ده اهو. طبعا انت بتبقى واضحه عندك التزايد، بيبقى واضح التزايد طبعا بيبقى واضح عندك في الغرز. ده كده اخر دور انا عملته. هعد بقى بعد الدور ده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 لحد هنا كده. ده ايه ال 12 ده، يبقى لحد هنا كده ايه ده ال 12. هنعلمها بالشكل ده كده علشان خاطر نحدد بقى العين. دي كده اهي 1 2 3 4. ده كده 1 2 3 4 5 6. هنيجي في الستة وهنحط العلامة بتاعتنا اهو. كده يبقى احنا حددنا ايه مكان العين بالشكل ده كده. هنيجي من بعد دي بقى كده، من بعد العين كده، من بعد ده كده اللي احنا المربع ده اللي احنا هنعمل فيه الدايرة بتاعت العين. هنيجي بقى نعد من بعدها: 1 2 3 4 5 6. وهنعمل فيه السبعة، هنعمل فيها العين التانية. بعد العلامة الأولانية دي كده زي ما انتوا شايفين كده ايه بدأت تبان معايا اهو. دي كده العلامه دي، يبقى احنا بنعمل في الدور السادس، لان احنا عاملين 12 دور ثبات. لو انت عامله 13 او 14 هتحددي على حسب الادوار اللي انت عاملاها. لو انت مثلا مكبره العروسه شويه هتحددي على حسب ايه الزياده اللي انت عاملاها هنا كده. يبقى ادوار الثبات دي هي اللي بنحدد فيها العيون بتاعه العروسه، وبنحددها في النص بالظبط زي ما انتوا شايفين كده اهو. يعني لما اجي اعمل بايدي كده اهو شايفين كده. انت حاولي ان انت تعمليها طبعا كده ايه بالشكل ده كده. هتحددي مكانها هتعرفي بالظبط هتعملي ايه. وطبعا الانف هيبقى هنا كده زي ما انتم شايفين كده، والفم هيبقى تحت زي ما انا كنت عامله في التانية كده. يبقى انا هعمل كده العروسه هنا كده، العيون هنا وهنا. طبعا انت لازم الجزء ده بيبقى هتقولي لي اكبر، لا عشان يا دوبك هتعملي الرموش والحواجب وبعدين تكملي الشعر. فده كده زي ما انتم شايفين كده. كده انا عرفتكم ازاي هنحدد مكان العيون بتاعه العروسه. هنيجي بقى نشوف هنعمل ايه. اول حاجه هنعملها باللون الاسود. شايفين كده العلامه اللي انا علمتها دي اهو، دي كده اهو. ده المربع بالظبط اللي انا هملاه. يعني انا باجي على الغرزه اللي هي دي كده اهو، شايفينها كده الغرزه دي، بملى ده كده باللون الاسود ده. بعد بعدها 6 غرز وبحط العلامه في السبعه. يعني انا هملى ده هعد 1 2 3 4 5 6 وعملتها ايه في السبعه اللي هي دي بالظبط كده. بس كده هنعمل بقى الخيوط في الابره ونشوف هنعملها ازاي. كده خلاص بقى هنشيل هندخل الاول منين
من الراس من هنا كده. لما بنيجي نركب نعمل العيون بندخل في الراس من هنا كده الابره بالشكل ده كده، وهاجي ادخل في المكان اللي فيه الابره اهو. شايفين كده؟ هشيل بقى العلامه دي بالشكل ده واسحب خيط واسيب جزء. انا طبعا مزوده الخيط علشان خاطر هكمل العين التانية على طول من غير ما اقص. هسيب الجزء ده كده، وبعد كده كل الخيوط ديت هنخفيها في الاخر اهو زي ما انتوا شايفين كده. هاجي بقى على المربع اللي احنا قلنا عليه ده اللي انتوا شايفينه ده كده، هملاه باللون الاسود اهو. ده اللي هو ايه الغرزه دي، غرزه الحشو دي كده. هبدا ان انا املاها باللون الاسود بالشكل ده كده بس لحد ما تتملي عندي كده اهو بالظبط. الغرزه دي كده ادخل فيها رايح جاي فيها علشان خاطر اكملها، اعملها كلها باللون الاسود اهو. اظبط معايا الخيوط كده بس كده اهو. ده رايحه جايه عليها بالشكل ده عشان خاطر اعملها كلها بالاسود اهو. اهي دي كده الغرزه دي اللي انا معلمه عليها دي محددها دي هي اللي بعملها كلها بالاسود كده وبملاها اهو. اهوت تاخد بس وقت معايا، بس تركزي بقى عليها وتكمليها وتعمليها كلها باللون الاسود اهو كده. اهو اجي بقى من هنا كده اروح مدخله الابره تاني من هنا اكملها كلها بالاسود، بس ما زودش عن الغرزه دي علشان خاطر ما اقعدش املى كتير وتبقى العين توسع عندي. الحته اللي انا حددتها بالظبط هي ديت اللي انا اللي بملاها. المربع اللي انا حددته بالظبط هو ده اللي انا بعمله باللون الاسود. لو الخيط عمل معايا كده اظبطها عادي واشدها بالشكل ده كده اهو. شايفين كده بدأت تعمل معايا ازاي، بدأت تبان معايا ازاي. طبعا دي كده هنشيلها اهو. شايفين كده؟ هكمل بقى الحتة اللي هي البيضة دي ادخل كده فيها علشان خاطر اكملها كلها اخليها كلها باللون الاسود كده بس كده. هو ده كده بتفضل رايحه جايه لحد ما تمليها كلها. هكملها كلها بقى زي ما انتوا شايفين كده وارجع ننتقل على العين التانية كده. خلاص بقى زي ما انتوا شايفين مليت الجزء اللي انا قلت لكم عليه ده باللون الاسمر. هنتنقل بقى على العين التانية. احنا مش هنشيل مش هنفك الخيوط، هنكمل بيها العين التانية. هنيجي بقى من هنا كده. شايفين دي كده انا عملتها عد بعدها 1 2 3 4 5 6. في السبعة هنا كده هندخل نعمل فيها العين اهو زي ما انتوا شايفين كده. فهنيجي من هنا دي كده هنعد 1 2 3 4 5 6 7. نجيب الدبوس اللي احنا شلناه نحطها مكان الابره بالشكل ده كده اهو علشان خاطر نبقى محددين وندخل فيها. نيجي من هنا كده اهو زي ما انتوا شايفين كده. اجي بقى على الابره كده بالظبط على مكان العلامه ادخل فيها بس كده واشيل دي اهو. شايفين كده؟ بس حدد بقى المربع اللي احنا هنعمل فيه. انا ممكن ابعدها كمان غرزه اهو. هاجي بقى من هنا ادخل في الغرزه اللي بعديها على طول اهو. مش هتبان معايا انا بس بوريكم بقى كل حاجه عشان خاطر تبقى واضحه اهو. المكان اللي انا عملت فيه الخيط ده هو ده اللي انا هعمل فيه الدايره زي دي كده اهو. يبقى تبقى قصادها كده في نفس الصف اهو. هاجي على دي كده اعلمها بعد كده 1 2 3 4 5 6 7 اهو. هعد بقى في دي كده. انا بعدتها غرزه بس كمان علشان خاطر تبقى مظبوطه معايا
اهي ده انا عامله دي هنا كده اهي. هاجي في دي كده اعملها اهو. هدخل بقى في المربع ده كده اهو، المربع اللي هو ده اللي تحت ده كده بالظبط، عشان خاطر تبقى ايه قصاد التانية. شايفين لما تعملي بالابره كده تبقى قصادها. وهدخل فيها برضو املاها باللون الاسمر زي ما انا عملت في التانية. ده اللي بيقولوا عليها بؤبؤ العين، بتبقى بالشكل ده كده. هاجي بقى في الغرزة دي كده بالظبط، ادخل فيها واعملها كلها باللون الاصفر زي ما انا عملت التانية اهو. باجي كده فيها وادخل اهو. بس كده بدأت تبان معايا. اقلب بقى بالعروسة بالشكل ده كده واكمل الجزء ده اللي انا محدداه، املاها كلها بالخيوط اهو. يا رب تكون واضحة. اجيب من هنا كده اهوت، ادخل هنا اظبط بس الخيط كويس عشان خاطر تبقى مظبوطة معايا وما تبقاش فكة مني اهو. بس اجي من هنا املاها الجزء ده كده، ما تزوديش عنها علشان تبقى قصاد التانية وما توسعش منك اهو. هاجي كده اهو زي ما انتوا شايفين، اخد كده ايه على وش الخيط كده علشان خاطر ما يبقاش صعب عليا اهو. اهو ناجي كده واملاها كلها زي ما انا عملت التانية اهوت كده زي ما انتوا شايفين اهو. بس هكملها بقى كلها بالشكل ده كده، ونيجي بقى نكمل مع بعض اللون الابيض. فانا بقى هامله بقى الجزئيه دي زي ما انا عملت ده كده بالشكل ده كده اهو. سهله جدا. تيجي كده تملي تحددي المربع اللي احنا قلنا عليه، الغرزه اللي احنا قلنا عليها، وتدخلي فيها بالابره كده وبالخيوط رايح جاي لحد ما تخلصيها، لحد ما تتملي كلها باللون الاسود عشان تديكي الشكل ده كده. بس كده هكملها بقى ونرجع نشوف هنكمل مع بعض ايه. هنبقى هنعمل اللون الابيض بعدها. كده خلاص خلصنا بقى بالشكل ده كده. هنيجي من قلب العين بالشكل ده كده اهو، وهنطلع في الراس بالشكل ده اهو. علشان خاطر ايه احنا خلاص كده خلصنا اللون الاسمر زي ما انتوا شايفين كده اهو. شايفين كده عملنا العينين بالشكل ده كده. طبعا اللون الاسمر هنحتاجه تاني، فمش هتقصيها، هتسيبيها معاكي موجوده معاكي، مش هتقصيها عشان خاطر زي ما انتوا شايفين كده لسه هنعمل ايه الجفن والرموش والشكل ده كده اهو والحواجب. فهنحتاج اللون الاسمر تاني. عايزين قبل ما نعمل بقى بقيه العين نعمل الانف دي كده اهي. شايفينها كده عايزين نعملها الاول. طبعا ده الخيط اللي انا كنت قايله لكم سيبوه ما تفكوهوش بعد ما تخلصي الراس من فوق، تسيبيها علشان نعمل بيها العين. هنعملها مع بعض دلوقتي بإبرة التنظيف زي ما انتوا شايفين كده. هندخل كده بيه في الخيوط. هنعمل ايه؟ هنيجي من قلب من الراس مكان ما احنا كنا عاملين دي كده اهو. هنيجي هنا فيها وهنعمل ايه؟ هنعد بعد، هنعد من هنا كده من نص العين، 1 2 3. في التالتة دي كده هندخل نعمل فيها الأنف اهو. 1 2 في التالتة اللي انا فيها اللي صباعي موجود فيها دي اهو. اهي بالإبرة بالشكل ده كده، ونسحب الإبرة كده الخيط دي كده موجودة علشان خاطر نعمل اهو. وهنيجي بقى ايه نفضل ناخد غرزة معانا بالشكل ده كده اهو، رايحين عليها جايين عليها بالخيوط اهو. دي كده طريقة الأنف معانا. ناخدها كده تفضل رايحة جاية عليها بالخيوط لحد ما تديكي الشكل اللي انا عاملاه على حسب ما انت حابة بقى اهو. اهوت شايفين كده بدأت تبان معايا اهو.
تيجي كده بالطول، تاخديها بالطول كده علشان خاطر تديكي شكل الانف. دي كده طريقة الانف بتاعت العروسة. بس كده اهو. ناخد بقى غرزة من هنا مع دي كده عشان خاطر تظبط معانا الشكل. وكمان غرزة من تحت كده بالظبط. انت بقى زي ما انت شايفاها هتظبطيها على حسب ما انت شايفاها في العروسة. شايفين كده؟ بعد ما بتخلصي بقى بتدخلي بقى في الابرة من هنا تاني وتطلعي كده من الراس وتقصي الخيوط دي. انا بالنسبة لي هي كده خلاص عملتها بالشكل ده كده. هاجي بقى من هنا كده واطلع في الراس كده بالشكل ده زي ما انتوا شايفين، واحاول بقى ان انا اخفي الخيوط، فادخل تاني هنا كده اخرج من الراس بالشكل ده. ده كده ايه عشان خاطر تخفي الخيوط وما تفكش منك. بس حاول ما شدهاش قوي عشان خاطر تبقى الراس مظبوطه معاك. بس بتروحي جايه قصه بقى ايه الخيوط دي كده وكده خلاص. يبقى كده احنا عملنا الانف بتاع العروسه. بس كده هنكمل بقى بقيه العين. طبعا انا هعمل اللون ده يعتبر اللون بتاع العين. لو انت حابه تعمليها بقى بني، حابه تعمليها زي ما انت حابه، فانا هعملها باللون الازرق ده كده. هعملها فاول حاجه بعد ما بتعملي الاسمر هتعملي بقى الازرق، وبعد كده تعملي الابيض، وبعدين ترجعي تعملي الاسمر تاني على العين. فهندخل بقى من الراس العروسه بالشكل ده كده، وهنيجي حوالين النقطه السمراء بتاعت العين اهو. اهو شايفين الابره دخلت ازاي من هنا كده اهو. وهعمل دايره حوالين الاسمر ده كله باللون الازرق. يعني هفضل رايحه جايه كده اهو بالشكل ده كده على الازرق كده حوالين الاسود كله باللون اللي انا عاملاه ده اهو. اعملها كده ايه دايره املاها كلها اهو. اجي من هنا اخد غرزه املاها باللون الازرق اهو لحد ما تتملي معايا اهو. اجي من هنا اعمل كده زي ما انتوا شايفين بالشكل ده كده. بس كده كمل بقى كلها حوالين العين. انا مطوله الفتله معايا علشان هكمل بيها العين التانية على طول اهو. هاجي من هنا اخد فتله هعملها ايه دايره كده. يعني هعملها دايره، هعمل العين على الدايره كده حوالين الاسود اهو. نيجي من هنا ادخل كده زي ما انتوا شايفين كده. رب تكون واضحه اهو. شايفين كده بدأت تتلون معايا ازاي. تفضلي بقى تعملي كده لحد ما تلونيها كلها باللون الازرق اهو. هاجي من فوق كده واخد كمان بلف حوالين النقطة السمراء دي، بلفها كلها حواليها كده على اساس ايه على شكل دايرة كده اهو. شايفين بقى اهي. نيجي من هنا ناخد الغرزة دي كده علشان نكملها باللون الازرق كده اهو. نعمل دي كده شايفين كده اهو. نعملها كده وناخدها كده اهو. تفضلي بقى تلفي لحد ما تخلصيها كلها بالشكل ده كده. انا هكملها بقى وارجع نكمل العين التانية.
كده خلاص بقى خلصنا العين زي ما انتم شايفين، لفيت كلها على شكل دايرة كده باللون الازرق. هنيجي بقى من هنا كده وندخل في العين التانية اهو زي ما انتم شايفين كده، وندخل برضو نعمل فيها زي ما عملنا هنا كده اهو. نيجي من هنا زي ما انتم شايفين كده حوالين بؤبؤ العين كده اهو، وندخل نسحب خيط اهو، نقفلها كلها كده بالشكل ده كده زي ما انا بعمل كده، غرز عادية خالص كده اهو. نيجي مثلا من هنا نلفها بالشكل ده ونسحق وناخد غرزة كده اهو زي ما انتوا شايفين كده، زي ما انا بعمل كده علشان تملى معاكي باللون الازرق اهو. وتظبطي الخيوط بتاعتك كده. طبعا انا ببقى مطولة الفتلة علشان خاطر انا بنقل للعين التانية على طول اهو. اكمل بقية العين، ادخل من هنا اخد دي غرزة كده معايا اكمل بيها، وتفضلي بقى ايه تكملي الدايرة بتاعت العين بالشكل ده كده اهو. اعملها من تحت تاني اهوت كده بس. اطلع بها بيها على فوق كده، اكمل الجزء اللي فوق بتاع العين اهو. شايفين كده اهو، بعمل بقى بالشكل ده كده. تفضلي بقى تكملي كده لحد ما تملي العين معاكي باللون الازرق بس كده. هكملها بقى كده وارجع اوريكم علشان خاطر هندخل بقى اللون الابيض فيها. هكمل بقى كده وارجع لكم تاني. بعد ما خلصنا العينين وعملناهم باللون الازرق، هنيجي بقى نطلع من الراس العروسه بالشكل ده كده من هنا، ونخرج كده باللون الازرق، ونقص بقى الخيط. خلاص مش محتاجين بقى اللون الازرق تاني خلاص. بس زي ما انتوا شايفين كده ما شدهاش قوي علشان خاطر ما تبقاش فيها مشكله. طبعا الراس انا عاملاها متحركه فهي رايحه جايه معايا زي ما انتوا شايفين كده اهو. هقص بقى الخيط الازرق ده وكده خلاص ايه مش محتاجه الخيوط الزرقاء تاني. طبعا اللون الاسمر احنا مش قصينا عشان خاطر لسه هنعمل بيها الرموش والحواجب بتاعه العروس. هندخل بقى من هنا كده من الراس باللون الابيض، ونطلع في جنب العين بالشكل ده كده اهو. زي ما انتوا شايفين الابره طلعت ازاي اهي، والف عليها برضو باللون الابيض. بس طبعا مش هلفها دايره كلها، انا هلفها ايه الجزء ده بس. شايفين كده الحته اللي انا معلماها كده لحد هنا كده اهو. شايفين هعملها بقى دلوقتي اهو. يبقى باجي بعمل من هنا لهنا، ما بعملش فوق، بعمل من هنا لهنا داير برضو كده باللون الابيض اهو. هاجي بقى كده من هنا ادخل اعمل الداير بالشكل ده كده بس كده اهوت. اجي تاني من هنا من الجنب كده، شايفين جنب العين كده، ادخل اعمل اللون الابيض كده اهو. كمل لحد هنا، نيجي من هنا ناخد ايه الحته دي كده بالظبط اهو. يبقى انا بعمل الجزئيه دي كده، هي دي اللي بعملها باللون الابيض. الجزء اللي انا قلت لكم عليه ده هو ده اللي انا بعمله باللون الابيض. ما بطلعش بقى لفوق العين من فوق اهو. شايفين كده هنمشي بالشكل ده كده اهو. نيجي هنا ندخل في دي كده جزء صغير كده، ونعمل باللون الابيض بالشكل ده. وطلعت فوق كده ايه بالابره كده، وتروحي ايه ظبطها معاكي عشان خاطر تنزل على تحت كده زي ما انتوا شايفين كده اهو. بس نكمل بقى كده لحد ما نملأ الجزء ده من الجنب كده اهو. ادخل بالابره كده اعملها بالشكل ده. نيجي من هنا تاني علشان خاطر تبان معايا، عشان كده هي مش باينه، فنكملها ونملاها الجزء اللي تحت ده كده اهو. بدأت تبان معايا كده
اجي من هنا اخد غرزة. هنكمل بقى بالشكل ده كده لحد ما الابيض يتملي معانا ويبقى باين كده. تطريز العين سهل جدا زي ما انتوا شايفين اهو، بس محتاج بس تركيز في الايه، في الشغل بتاعه اهو. هنكمل بقى كده بالشكل ده واتنقل بقى على العين التانية اعملها اهو. طبعا زي ما انتوا عارفين انا هكمل بقى الجزئيه دي، شايفين كده باجي من هنا لهنا، من هنا لهنا، هملاها بقى كلها باللون الابيض، وبعدين اجي برضو واتنقل على العين التانية زي ما انتوا عارفين، بدخل من هنا واخرج من الناحيه التانية اعملها برضو نفس الشكل ده كده، وهعمل بقى العينين بالشكل ده كده باللون الابيض، ونرجع بقى اوريكم عشان خاطر نعمل ايه اللمعه بتاعه العين. هكمل بقى العينين ده كده وارجع لكم تاني. كده خلاص بقى خلصنا العينين زي ما انتوا شايفين كده. هنيجي بقى من هنا كده ونعمل اللمعة بتاعة العين اللي هي الإضاءة، تديكي مثلا إضاءة للعين كده، هنعملها في الأسمر ده. هي اللمعة دي أو الإضاءة بتدي ضي للعين زي ما انتوا شايفين كده. شايفين أنا عاملاها إيه في الأسمر هنا كده، عاملة فيها غرزتين علشان خاطر تديكي شكل إيه حلو للعين كده. هنعملها بقى مع بعض. هنيجي من هنا كده اهو بالشكل ده كده، هندخل كده شايفين السمار ده كده، بناخد كده على الابره وبنعمل غرزتين بيض كده عشان تديكي اللمعه بتاعه العين زي ما انتوا شايفين كده اهو. بس كده هي دي كده ايه الاضاءه بتاعه العين اللي احنا بنعملها اهو. شايفين كده بقى ايه بقى تبان معايا بالشكل ده كده اهو. شايفين ادت لي رسمه للعين ازاي. وهاجي برضو في الازرق ده كده ادخل اخد غرزه كمان بالابيض ده عشان تديني شكل حلو اهو. بس كده هكمل بقى العين التانية بالشكل ده كده برضو زي ما انتوا شايفين كده. هاجي بقى الناحية دي كده، انا عملت دي كده لورا، هعمل دي كده هنا قدام. هكمل بقى العين التانية بالشكل ده كده وايه، ونرجع نكمل مع بعض الجفن بتاع العين والحواجب اهو. نعمل الجفن والرمش بتاع العين دي كده ايه الغرزة دي. هكمل بقى العين بالشكل ده كده التانية وارجع لكم. كده خلاص بقى خلصتها زي ما انتوا شايفين كده. عملت هنا اضاءه وهنا الاضاءه او اللمعه بتاعه العين. هنيجي بقى ندخل باللون الاسمر اللي انا قلت لكم ما تشيلوهوش، وهنعمل زي ما انتوا شايفين كده الجفن اللي فوق ده بالرموش بالحته اللي تحت دي والحاجه. هنشوف بقى انا هعملها لكم، هعملها في عين واحده وانتم بعد كده ممكن تعملوا ايه العين التانية. هعمل بقى انا العين دي كده وممكن انتوا تكملوا بقى العين التانية. هاجي بقى من هنا كده اهو زي ما انتوا شايفين، ادخل كده بالابره. انا مرضتش اشيل اللون الاسمر عشان خاطر قلت ايه هنحتاجه في العين كده اهو. هنيجي بقى من هنا كده زي ما انتوا شايفين، نطلع على دي كده نرسم الجفن زي ما انتوا شايفين كده اهو. نرسمها بطريقه ايه تخينه كده لفوق زي ما انتوا شايفين. هنيجي بقى من هنا كده ناخد ايه لحد هنا اهوت، لحد جنب العين ده. احنا عملنا اللي تحت بالابيض، اللي فوق بقى هتبقى بالاسمر زي ما انتوا شايفين كده اهو. وافضل ايه رايحه جايه عليها بالابره كده واخد غرزه اهوت زي ما انتوا شايفين. شد معايا الخيط كده، اجي من هنا اخد غرزه عشان اظبط الحته اللي قدام دي اهو. بالظبط كده. وافضل بقى ايه رايحه جايه كده على العين من فوق كده، واطخن معايا الجفن عشان خاطر يخلي شكل العين حلو. وامسك بقى الخيط كده اظبطها افضل اعمل زي ما انتوا شايفين كده. اجي من هنا اخد غرزة اهو. افضل بقى رايحة جاية على العين كده عشان خاطر تظبط معايا، واطخن الجزء ده شوية الاسمر ده عشان يديني شكل كده ايه للعين ورسمة حلوة للعين. شايفين كده انا بعمل بقى بالشكل ده كده
لو الخيط عمل معايا كده برجع تاني افكها واظبطها اهو، تظبط معايا. اجي من هنا اخد غرزة اهو على فوق كده، اخدها على فوق حاجة اظبطها معايا وارجع اسحبها بالشكل ده اهو. شايفين كده اهو، يا رب تكون واضحة. هي الخيوط لازم بتعمل كده معاكي، فمفيش فيها اي مشكلة، لان انا عاملاها على 2 علشان خاطر تخلص معايا الشغل اللي انا بعمله اهو. نجي من هنا نظبط كده كده خلاص بقى. زي ما انتوا شايفين رسمتها بالشكل ده كده. هاجي بقى اعمل حتة من تحت كده باللون الاسمر عشان تديني ايه رسمة للعين بالشكل ده كده اهو. ممكن الاول قبل ما اعمل دي اعمل الاول الرموش، فهاجي من هنا كده زي ما انتوا شايفين كده، اخد غرز اسيب واحدة واروح على التانية واروح عاملاها رمش كده اهو. ابدأ الاول كده ايه، هجيب الاول الخيط من هنا كده عشان خاطر هاجي بقى ان انا اعمل الرموش. فهاجي بالشكل ده كده اعمل رمش، اخده من فوق كده اهو، بسيب واحدة بس اهوت زي ما انتوا شايفين، باخد معايا فتلة كده اهو واسحب خيط اهو بس كده اهو. شايفين كده بالشكل ده. اجي بقى من هنا ادخل اروح للاسمر عشان خاطر نعمل من عنده الرمش اهو زي ما انتوا شايفين كده اهوت بس. يبقى ده كده اول رمش عملته، ورجعت تاني لهنا عشان خاطر اخد ايه من هنا، ادخل من هنا كده يعني اجي من هنا واعمل الرمش التاني. فهاجي بقى في الاسمر بالشكل ده كده اهو، ادخل فيها عشان خاطر ايه اظبط الرمش معايا اهوت زي ما انتوا شايفين. طبعا الحاجات دي بتعمليها كده اكن رسم يعني اهو. اجي من هنا اخد غرزة بالشكل ده اهو. شايفين كده دي كده ايه الفتلة كده، اخد غرزة كده اهو بس كده. كده عملت ايه رمش كمان. كده عملت الرمش التاني. هرجع تاني بقى ايه اهو، هاجي ادخل بالابرة من هنا كده من اخر الرمش اللي انا عملته زي ما انتوا شايفين كده، واروح على الاسمر. الحركة ديت بقى ايه ما بتبينش الخيوط وبيبقى شكلها حلو عشان خاطر تعرفي تعملي الرموش. هي طبعا بتبقى صعبة شوية. كده عملت تاني رمش اهوت. هاجي بقى جنب الرمش ده كده وادخل بالشكل ده كده في الغرزة اهو، واسحب خيط واعمل كمان رمش اهو زي ما انتوا شايفين كده. عملت كده ايه 3 رموش زي ما انتوا شايفينهم كده اهو. لو حابة تعملي واحدة كمان مفيش مشكلة اهو. نيجي من هنا بس في الاسمر كده، ويبقى كده خلاص عملنا بقى ايه الرموش بس كده. بس كده شايفين كده بقى شكلها اهو. يا رب تكون واضحة. بتظبطيها انت بقى على حسب بقى ايه الشغل بتاعك. هنيجي بقى من هنا كده ناخد غرزة هنا عشان خاطر نعمل الرسمة بتاعت العين من تحت كده اهو. هاجي من هنا والف دي كده اهو زي ما انتوا شايفين، اجي لحد النص العين بالظبط واخدها
غرزة كده علشان خاطر تبين رسمة العين من تحت. نيجي من هنا الشكل ده كده اهو، تيجي بقى كده ايه رسمة للعين هي دي. من هنا ابعدها كده عشان خاطر تظبط معايا الشكل اهو. خد واحدة كمان عشان خاطر ايه تبان معايا شوية، لان هي كده ايه مش باينة. المفروض انها ايه بالإبرة كده، وبتبدأي ايه تبعديها شوية كده عن البياض عشان تبين او تحدد العين اهو، زي ما انتوا شايفين كده لحد هنا كده. بس كده اهو. الاول اظبط الفتلة كده بالشكل ده واسحبها كده. بس كده خلاص. شايفين كده بقى شكلها بعمل ازاي؟ تديكي رسمة كده للعين من تحت اهو. انا كنت عاملاها هنا برضو وفي التانية. بس كده كده خلاص بقى خلصنا العين وخلاص كده. بس هنيجي بقى نمسك نطلع بالخيط من هنا، نخرج فيه الراس بالشكل ده كده باللون الاسمر اهو. شايفين كده يا جماعه شكلها بقى شيك جدا ورسمتها جميله قوي. هنيجي بقى نعمل اخر حاجه اللي هو الحاجب. فهنيجي كده ندخل بالابره. طبعا هنا هنعمل الحاجب، هنسيب الغرزه دي ونعمل فوقها بالظبط كده. يعني شايفين اخر الصف الاسمر هنسيب اللي هو الرموش السمراء، هنسيب اللي فوقها ونعملها ايه في النص كده بالظبط اهو. يعني بتتعمل طبعا فوق اهو زي ما انتوا شايفين كده. بس كده اهو. بدخل كده بالشكل ده واعمل ايه، اخد 3 غرز بس، اللي هي نعد 1 2 3. الرابعة كده ايه نروح جايين واخدين غرزة بالشكل ده كده اهوت. الرابعة كده ناخد فيها غرزة بالشكل ده، ويبقى دي كده ايه الرمش زي ما انتوا شايفين كده اهو. يا رب تكون واضحه. هكمل بقى العين ده، العين التانية زي ما انا عملت دي، بس انا ما حبيتش ان انا اعمل معاكم من الاتنين علشان خاطر الفيديو ما يبقاش طويل معايا. فانا هكمل بقى الجزء التانية انا هعملها انا ايه لوحدي. فهدخل بقى بالابره من هنا كده واطلع. طبعا قبل ما تعملي كده انت هتدخلي بقى بالابره من هنا وتكملي بقى الاول الجفن بتاع العين التانية اهو. هدخل بالابره كده زي ما احنا شايفين كده. بس كده خلاص كده خلصت. ظبطت كده علشان خاطر تبقى مظبوطه معايا اهو. بس كده هكمل انا بقى العين التانية. بس قبل ما اكمل العين التانية انا هعملها انا بقى بره الفيديو، هعمل معاكم البق بيتعمل ازاي. هنجيب ابرة التنظيف وهنعملها طبعا باللون اللي انت حابه تعملي بيه الفم، على حسب ما انت حابه، على اللون اللي انت حابه تعمليه. هنيجي كده تحت الانف بالظبط، بعد الانف كده ايه بدورين اهو. يعني شايفين الانف كده اهوت. هتعدي بعده ايه 1 2 3 وتعملي بقى ايه في الربع على حسب بقى ايه اللي انت عاملاه اهو بالشكل ده كده اهوت. سيب الخيط كده واعمل فيه 3 غرز. اعمل كده اخد ايه قبلها واحدة والتانية والتالتة. بس كده يعني اعمل 3 غرز او 4 على حسب ما انت حابه يبقى الشكل عامل ازاي. انا عملت كده 3 بس عشان خاطر تديني شكل ايه صغير كده للفم ويبقى شكله حلو. لو حابه تخليها اكبر من كده براحتك. كده اجي من هنا ادخل في دي كده. بس ده كده طريقه الايه الفم بتاع العروسه بتاعتنا. شايفين كده بقى شكلها عامل ازاي اهو. لو حابه بقى تزوديها عن كده تكبريها شويه براحتك.
هاجي من هنا اخد واحدة كمان عشان حاسة ان هي محتاجة ايه تكبر شوية. هعمل واحدة كمان بقى كده اهو، عشان خاطر برضو ما تبقاش ايه تخينة اهو. ده كده طريقة ايه الفم بتاع العروسة. انا كبرتها شوية عن التانية مش مشكلة اهو، شايفين كده شكلها عامل ازاي. هنطلع بقى من هنا من الغرزة دي كده على الراس بالشكل ده كده وخلاص، ويبقى كده احنا خلصنا بقى ايه الفم زي ما انتوا شايفين، وعملنا العيون. هنكمل بقى، هكمل انا بقى العين التانية دي كده، وده كده يبقى شكلها النهائي بعد ما خلصنا الايه الفم والعين دي كده. الفيديو اللي جاي بقى ان شاء الله هنكمل مع بعض الفستان والشوز بتاعتها. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش بقى لايك كده للفيديو اهو. وهنكمل طبعا الفيديو الجاي هنكمل الشعر زي ما انتوا شايفين كده. الشعر ده كده هعمله مع بعض ايه الفيديو اللي جاي، هنتركب الشعر ونكمل الملابس. ما تنسوش بقى لايك واشتراك في القناة عشان خاطر يوصل لكم كل الفيديوهات اللي انا بعملها. السلام عليكم.